مع ارتفاع درجات الحرارة يبقى البحر الملاذ الوحيد والوجهة الأولى للترفيه، حتى لو كان ذلك خلال العيد. عيدنا في ديورنا ودوكا حبينا la plage هايلة وفيها ما فيهاش بزاف تهرويجه، كتشوفوها هي نقية لاباس عليها، جينا نحو ديك خاطرنا. الشباب اللي خدموا هنايا الحماية، بلاج نقية الله يبارك، حاجة ما تخص. كل عام وانتم بخير. حابين نجي للبحر خاطر سخانه وباش نعيده. الاستمتاع بالبحر لم يمنع العائلات من احترام قواعد السلامة الصحية للوقاية من كوفيد-19. هنالك تباعد بين كل مظلة وأخرى حتى نبتعد عن هذه الأمراض ونتقي شرها. Ça se passe très bien, الحمد لله، خير من القعدة تاع الدار. Concernant الآخر التباعد et tout, je trouve que ça va, ça passe bien, الحمد لله. ويبقى التحلي بالمسؤولية هنا جماعيا بعدم الاستخفاف بالفيروس والالتزام بالبروتوكول الصحي في مختلف الفضاءات العمومية للحفاظ على سلامة الجميع.